السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي مدام شابوه. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الفطر المبارك. أنا جبت لمبادير جديد وكنت حابة أشتغل عليه شابوه شيك علشان أحطه في الصالون أو في الأنتريه. ففكرت في ان انا اعمل نفس الشابوه اللي عملناه المره اللي فاتت بس الكبير بتاعه، وطبعا هنزود له شويه اكسسوارز لانه هيكون اكبر ويكون شكله اجمل ان شاء الله. بس اهم حاجه او قبل ما نروح نعمل الشابوه مع بعض، عايزاكم تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لي لايك لو الفيديو عجبكم، ويلا بينا نتابع الفيديو. ودلوقتي هننفذ الشابوه الجميل دوت مع بعض. وانا محضره شاسيه نفس الشكل ورشيته اسبراي ذهبي علشان يكون جاهز على الشغل على طول. بس قبل ما نبتدي فيه عايزاكم تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لي لايك لو الفيديو عجبكم. وده الشابوه بعد ما كسيناه قماش هيكون شكله عامل كده. طبعا احنا مش هنعيد الخطوات بتاعته تاني لان الخطوات دي كلها موجودة في الفيديو الاولاني، ولو عايزين ترجعوا لها هتلاقوها في اللينك، اللي هتلاقوا اللينك في الوصف تحت. احنا دلوقتي هنبتدي مرحلة جديدة في الشابوه ده الشابوه الاكبر من التاني. هنركب له الاكسسوارز وهنشوف ازاي هنركب له هنا اكسسوارز وهنا، وهنضيف تحت كريستال مع الحرير. يلا بينا نبتدي.
وصلنا لنهاية الحلقة، ويا رب يكون الشابوه عجبكم وتكونوا استفدتم. تابعوني في الحلقة الجاية لأن هنتكلم فيها عن أهم خامات وماتيريال بيتصنع منها أو بيها الشابوه. وما تنسوش تتابعوني وتعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، ولو الفيديو عجبكم تعملوا لي لايك.